هذا دعاء خاص عن المرحوم وليد حسن متى حسن من قرية نحم رحمه الله وأسكنه بالسحة جناته. اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه واكرم اجله ووسع مدخله واغسله بالماء والثلج والبرد ونقه من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الابيض من الدنس. اللهم جازه بالحسنات احسانا وبالسيئات عفوا وغفرانا. اللهم ان كان محسنا فزد في حسناته وعلى خير الساعه تجاوز الدهر مع ساعته. اللهم تقبل منه القليل وتجاوز عن التقصير. اللهم تقبل السماء بروحه وباب رحمتك وابواب جنتك اجمعين برحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنة ولا تجعل كفرته كفر النار. اللهم انقله من ضيق اللحوظ والقبور ومراتع الدود الى جناتك جنات الخلود في سدر مخضوب وطلح منضود وظل ممدود وماء مسكوب وفاكهة كثيرة لا مقطوعة ولا ممنوعة وفرش مرفوعة مع الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. بسم الله الله أكبر. بسم الله الله أكبر. بسم الله الله أكبر. اللهم اجعله دخلا ووالدا وسنة وأجرا. اللهم ثقل به موازينهما. اللهم ثقل به موازينهما. اللهم عظم به أجورهما. اللهم عظم به أجورهما. اللهم واجعله شفيعا. اللهم واجعله شفيعا لهما يوم القيامة برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم وسلم وبارك وأنعم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.